اخيرا النادي الاهلي بيكسب في كأس عاصمة مصر، البطولة اللي النادي الاهلي ما كسبش فيها ولا مباراة. دي المباراة العاشرة، كان الاهلي اتغلب 5 وتعادل 4 على مدار 3 سنوات من البطولة. النهاردة قدر الاهلي يكسب 1-0 سيراميكا، والظاهر الاهلي ما بيكسبش غير الفرق الجامدة ومتعود على الفرق الجامدة، قال لك لا ما ابدأش الا بفرقة جامدة. النهاردة الاهلي عمل مباراة كويسة، وطاهر محمد طاهر احرز هدف بيده جميل، وده كان هدف اللقاء اللي كسب بيه النادي الاهلي. النهارده يعتبر اطمنا على حارس مرمى النادي الاهلي وحراسه مرمى النادي الاهلي سيحه، بعد ما اطمنا على شوبير والشناوي اصبح عندنا حارس مرمى ثالث قوي في النادي الاهلي. مفيش قلق على حراسه المرمى في النادي الاهلي. اطمنا على وجود حسين الشحات في الملعب. حسين الشحات لعيب كبير قوي يا جماعه، وعايز اقول ان مدرب النادي الاهلي مدرب كبير. ليه يا جماعه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، فرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أحبائي وأعزائي وعشاق الكرة مع محترم في فيديو جديد إن شاء الله. النهاردة هنتكلم عن أول فوز للنادي الأهلي في كأس عاصمة مصر أمام سيراميكا كليوباترا. وبعد إذن حضرتك اعمل لايك وشير عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس. مدرب النادي الأهلي مدرب كبير، مدرب عقلاني، مدرب مختلف عن اللي قبله. النهارده اطمنا على اشرف داري، اطمنا على بيكام، اطمنا على عمر كمال. تحس اللعيبه في فرق، لعيبه راجعه من اصابه بس تحس في فرق، راجعه مستويه، راجعه بتلعب في الملعب حلو. المدرب النهارده اللي اشتغل ب3 خطط، بدا اول حاجه في الشوط الاول 4-4-2 صريحه بوجود محمد شريف وجرادي شار في الهجوم، وتحتيهم باقي الخطه بتاعته. لكن النهارده اما جه في الشوط الثاني خلاص بعد ما جاب جون عن طريق طاهر محمد طاهر، هدف عالمي لطاهر. صراحه طاهر كل يوم عن التاني بيفاجئنا بشخصيه مختلفه، سواء في الاسيست او سواء في الاهداف. لعيب من حقها المدربين تقتنع بيه. على طول بيقدم لنا جديد. جه بعد الدقيقه 80 او في الدقيقه 80 لما نزل ابراهيم عادل وعمر سيد معوض وحمزه عبد الكريم، قلب الطريقه ل4-4-1-1. ثم جه في نهايه المباراه لما نزل احمد العيش قلب الطريقه ل5-4-1 عشان يحافظ على المباراه ويطلع بالمباراه لبر الامان وياخد ال3 بونت اللي فرقوا كتير مع جماهير النادي الاهلي. جماهير النادي الاهلي بتحب المكسب، بتحب اي بطوله الاهلي ياخدها، حتى لو بطوله وديه، حتى لو بطوله ملهاش اي قيمه اعلاميا، لكن دي بطوله اغلى من بطوله الدوري بالنسبه للماديات اللي منزلاها اتحاد الكوره، اغلى من الدوري في قيمه المكافاه بتاعتها. لكن النهارده وكالعاده مباراه سيتي سيراميكا كليوباترا ما بتخلصش بهدوان سر يا جماعه، لازم يحصل فيها دروب واختلاف على ركله جزاء كالعاده. كان الاهلي بيلاعب سيراميكا كليوباترا في قبل النهائي السوبر المصري في الامارات، والكره الشهيره بتاعت ياسين مرعي واحمد نبيل كوكا من ايد ياسين على ايد احمد نبيل كوكا في الامارات، قال الكره مش ضربه جزاء. الكره النهارده مع اشرف داري اللي احنا بنحيي المدرب على رجوع اشرف داري بقوه، خد الكره ورجعت في ايده غصب عنه. كل المحللين قالوا ان مش دي ضربه جزاء، لكن النادي الاهلي النهارده قدر يطمنا. بدانا نشوف اللعيبه في حيويه في حركه. الاهلي قادم ان شاء الله. لسه الاهلي يوم الثلاث القادم هيلاعب غزل المحله الساعه 8 في نفس البطوله بالمره في توقف كاس افريقيا. نطمن على الاهلي ونطمن على لعيبه الاهلي. اي نعم الاداره في دماغها ان دي حاجه تدريبيه، حاجه تثقيفيه، تشوف اللعيبه مين هيكمل اعاره، مين هيتباع، مين هيكمل معاهم وهيجددوا له. ده الهدف بالنسبه لاداره مجلس النادي الاهلي. لكن جماهير النادي الاهلي ما فيش عندها هدف غير الاهلي يكسب، الاهلي يكسب، ما فيش عندها هدف تاني. نقدر نقول الف مبروك للعيبه، اللعيبه عملت مباراه كويسه النهارده. الف مبروك لمجلس الاداره، الف مبروك لجماهير النادي الاهلي. وزي ما بقول وزي ما بعيد وزي ما بكرر وجملتي الشهيره اللي انا بقولها، انك تنتمي للنادي الاهلي ده شرف، انك تشجع النادي الاهلي ده فخر. كان معكم محترم المحترم، شكرا لكم، سلام عليكم.